جزائري بالرايه الوطنية وسيبوردي معكم. بلاصة من الجزائر؟ الجزائر العاصمه. كنقولوا حنا خاوه خاوه. خاوه خاوه بالسيف عليهم، يفرضها علينا الدين والاسلام هو اللي يفرضها علينا. شي حاجة خلتك تشجع المنتخب المغربي اليوم؟ المغرب. هذه أحسن لقطة في الفيديوهات اللي شفنا، هذه أحسن لقطة، جزائري بدم مغربي كيشجع خوتو المغاربة وكيفرح معاهم. أما ديك الهضرة اللي كتيال وهذوك الناس اللي كيبغيو يديروا الفتنة ما عندناش معاهم حنايا. بلادي هذه ثاني، بلادي، الجزائر، مغرب، جو تونس، مغرب، مصر، كاع بلادنا. هاتوا المغرب. الجزائر، مغرب، تونس، كاع بلداننا. كلمة لكل المغاربه. كلهم مبروك كاع المغاربة ومبروك كاع المغرب العربي. الله يوفقك. المغرب العربي كاع شي بركه. قال لهم بلادي، جزائري بدم مغربي. هادو هما الرجال، هادو هما الخوت ديال بصح، كي جزائري كي مغربي ما كينساوش بعضياتهم. ها هو المغرب غلب وفرحان بحال الجزائر هي اللي غلبات وربحات.